السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد العصير الاقتصادي، والاهم انه صحي وكيجي لذيذ على بركة الله. عندي هنا في المكونات جوج حبات ديال الباربه، عندي هنا خيزو او الجزر اللي مسلوق وخليته بالماء ديالو، عندي حامضه ونص اللي عصرتهم وعطاتني نص كاس، عندي كاس لارو ديال سنيده وجوج كيسان ونص ديال عصير الليمون. غادي ندير كلشي في هذا الكاس ديال العصير وغادي نطحنو كما كتشوفوا. الباربه تكون مسلوقة، والباربه والخيزو كيبقاو على حسب نتوما شحال بغيتو ديروا ديال العصير. انا هاد الكمية هادي راه لاحت ليا بحال ما هكاك شي 2 اطرو ديال العصير. صافي كنطحن كلشي. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالنا من بعد ما طحنتوه. هانتوما شوفوا معايا كيجي خاسر وكيجي لذيذ. كنتمنى يعجبكم وتجربوه، غادي ينفعكم بزاف في شهر رمضان. الا عجبكم الفيديو خليوا لي واحد like وشي commentaire يكون زوين. السلام عليكم.